അദ്കാർ സ്വബാഹും ഉണ്ടായിരിക്കും. അല്ലാഹു തആല സ്വീകരിക്കട്ടെ. ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. റഹ്മത്തോടെ സലാം മുത്ത് ഹബീബിന്റെ ഹദ്റത്തിലേക്ക് ട്ടോ. അസ്സലാത്തു വസ്സലാമു അലൈക യാ الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام الصلاة والسلام عليك يا سيدي عليك يا سيدي يا حبيب الله يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خليل الله سيدي يا خليل الله الصلاة والسلام الصلاة والسلام عليك يا سيدي عليك يا سيدي يا نبي الله يا نبي الله الصلاة والسلام الصلاة والسلام عليك يا سيدي عليك يا سيدي يا صفي الله يا صفي الله الصلاة والسلام الصلاة والسلام عليك يا سيدي عليك يا سيدي يا خير خلق الله يا خير خلق الله الصلاة والسلام الصلاة والسلام عليك يا سيدي عليك يا سيدي يا من اختاره الله يا من اختاره الله الصلاة والسلام الصلاة والسلام عليك يا سيدي عليك يا سيدي يا من أرسله الله يا من أرسله الله الصلاة والسلام عليك يا الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي من زينه الله يا من زينه الله الصلاة والسلام الصلاة والسلام عليك يا سيدي عليك يا سيدي يا من شرفه الله يا من شرفه الله الصلاة والسلام الصلاة والسلام عليك يا سيدي عليك يا سيدي يا من كرمه